عمي من مال الله. اي عمي تدلل، بس انا اجيب لك خرده. رحم الله والديك عم، مستعجل لك. اي عمي تدلل، تفضل. عم الله يزيدها عليك. هلا عمي. اي هذا شارع فارغ ما حد بيه. هذا كل ظنه عباله جدي ومكسور ولا فيدي. هذا المكان ما حد بيه، وهاي البسطيه معزله. شو قاعد 15 بتشي يا يابي خوش مجدي. هل ياخذ راحته؟ 15 راح اسقه حتى ذا ب1,300,000. هاي اشمرها هنا، وهاي الشغلة ما حد مسويها ولا تخطر على اي بال. هل ياخذ راحته هو بالمحل. الو هلا اخوي، هلا بيك. الايفون 15 موجود، يلا تعال لي. تمام. انا زيك الموبايل ال 15 وين راح زيد؟ ما تدري بيه صدق كذب، وين ال 15 راح؟ وهسه رجال خابرته على باب الله وراح يجي ياخذه. هسه ايش راح اقول لوني؟ هسه الموبايل كله موجود بس ال 15 صدق كذي، بس شلون؟ زين هذا الرجال من ساعة جاء ابوي، معقولة هو اخذه؟ زين وين خلاه هو؟ هسه هذا ايده مكسورة. كاميرات عنده عطلانات هسه شلون؟ وين القاه هذا؟ ايش راح اسوي هسه؟ صدق كذي وين القاه هسه الرجال هذا؟ شلون بيه؟ خلينا نشوف هالفرع بكيت الله القاه.